السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ذيك الحلقة راويتكم شلون، بس انا ليش قلت لكم هيجي؟ يعني هاي ما اريد انشرها، انا هاي اريد انشرها. ذيك قلت لكم ما اريد يلا علمتكم ماينكرافت، بس اريد اجرب هذا البرنامج. هذا هو هذا، ويحتاج لهذا. هذا روح مسح، روح مسحتي. يحتاج له، وين ذاك يطلع؟ يحتاج واحد. المهم يحتاج له واحد، ما ادري اذا نزلته، بس المهم لكم شلون تسوون ماينكرافت الى كمبيوتر. لازم تنزلون هذا البرنامج، هو أخصص واحد بيهم تاخذون. شباب، خلينا نكمل. هذا هو شباب، عرفتوه. هذا اسمه مجبي مستر، مجبي مستر. مجبي مستر، مستر يا بستر مستر. هو هذا بندخل عليه، هو تحمله من السوق بلي او من بتويت سبونا شي طاب على لعبة، شي طاب ولا طاب. شوف الشكل بين هذاك وبين هذا الكمبيوتر. هذا يطلع لك هاي باولة، هاي التجارية، هاي تشوفونه، هاي كأنها ماينكرافت يقص، فهاي وكانت هيجي كلش قريبة من يطلع لك هيك كتابة الجوال ات نادوتس تن ادتن بيتي شخف ما عندك بيتي. المهم كان يطلع ما ادري شلون بلوك، ما ادري شلون، بس هاي 10 بيها، احفظ 10. المهم ونروح على وقف اسوي القرية ذي، شغال اطراف اخرب. ونروح على قرية من هنا حتى انا مسوي تيركس، يطلعون تيركس. يسوون الباع هاي الباع هنا مختلف. وقف هذا حبة تيركس عليها، هذا هو التيركس. حتى ما راح عن بالي شو اسمه، كرافتنج تيبل. حتى هذا الكرافتنج تيبل مختلف، يعني هو بذاك لا هو محطوط وهو لا، هنا انت تحطه، انت تحطه ويعطيك. حطيتها طاني هاي، احط شموع وياها، احط هاي كرافتنج تيبل، احط هاي تريد تحط هاي لا، او تسوي هيجي جميعه باع هيك تقدر. المهم بس هذا حلو، عجبني من باوعت. المهم هذا مثل الذهب، اروح على كرافت تيبل اترسل. لا اريد درس. ايه. باوع طاني هذا، طاني. هسه طلع هذا المثل. تفضل. ال crafting table، هذا crafting table نسوي له هيجي هنا، يعني هذا هني. والسلام عليكم. لا بعتني. السلام عليكم. راح اعلمكم شلون. هسه انتم شفتوا هذا الحلو، هسه اعلمكم شلون. طبعا ما اعرف انا احط الرابط تحت بالوصف ولا اعرف، حطيت لكم مليون رابط عليه. الاول اذا ما اشتغل احط الثاني، هيك يطلع. اول ما يطلع لك تدوس على هاي قائمة، تدوس على الخريطة لان المكانات تريد من قصر، شو تريد من لو قاعة كلاش حطوها لك هنا. وهاي السكنات قاعة جلد، يعني هذه تعرفها هسه تطلع، هذا قلت لكم عليه ولا ما يطلع فارغ شو ما بيه. هذا الولد بالذولي الولد واقفين وهاي ما يفتحون، مقفولين. هذا الواحد قلت لكم عليه صورة قائمة جلد، يعني لو تختار منه يصير. هنا إذا كتبت map تعرفوا شنو يعني map؟ يعني مراحل. وهاي مثلا هسه اكتب ايش كتابة ال map ترى MAP map. هسه راح يبحث لك ليش. المهم طيزوني كنت بس اكتبه يطلعوني. ايه المهم هسه مثل هاي، شوف ايش راح يطلع لي اكثر شي. يطيزوني ذولي. ايه باوع، هاي هذا السكن، هذا اريد مثلا يا قاعة، قاعة شو تريد؟ قاعة تنزل هاي علامة تنزيل هاي، حتى لو ما تشوفها مرات تنزل ما تريد تحديث الغير، غير التحديث ما يطلع لك هاي، دوس عليه يحمل يطلع لك هنا جو تحميل، وتدوس ها تحميل، دوس عليه. هسه انا حمله 06، هسه هو ما يطول بقى، ما يطول. بس وحتى لو تطب على أي سكنات، لو تطب مزرعة على اليمن نفس المو باوع. أنا طبيت عليه، لو طاب على ماينكرافت ذيك، لو طاب على ماينكرافت ذيك العادية اللي ما بيها هاي ما تطلع لك، تطلع هاي واضحة كلش، هاي تطلع لك واضحة. وين هاي؟ نطب عليها يعني تغير اسمها. شنو هذا عالم الناس؟ إيه. تطلع بالاخير هي. هذا بان نسيت، تطلع بالاخير. شنو بالاخير؟ ماكو. شنو؟ إيه. أسوي إبداعي. بس وين؟ ولا المهم عرفتوا هو ومع السلامة ولا عرفتوا، لأن أنا نقصتكم كل ساعة. أنتم كل ما تبحثون أنا اندرويد اندرويد اندرويد، وأنا اليوم عندكم هواوي، سامسونج، أي شيء أي شيء أي شيء، الموبايلات كلها، حتى الايفون، حتى الموبايل راح يجي جديد تصير بهذا اندرويد غير شكل. اندرويد هو والجي 7 غير شكل، تنزل هذا يطلع لك غير شكل. ولايك واشتراك بالقناة والجرس تدوسونه، ومع السلامة.